مساء الفل. ألف مبروك لكل حد أهلاوي في أي حتة في أي مكان في مصر وبره مصر. الأهلي فاز بالدوري ال45، بين قوسين الحرام من وجهة نظر البعض. أنا بقول لكل واحد أهلاوي ولا يشغلك، أنا عمري في حياتي من يوم ما شفت الكورة ما كسبنا دوري قالوا إن الأهلي يستحق الدوري. الأهلي يستحق إنه ياخد الدوري. الأهلي كمل للنهاية وكان بعيد وصدق نفسه وكمل وكسب ماتشاته، وبيراميدز خسرت ماتشاتها وفاز بالدوري. الاهلي انسحب واخطأ وخد عقوبة وتظلم واستفاد من اللوائح. الجهات اللي شافت ان الاهلي اتجامل راحت اشتكت في المحاكم الدولية والمحلية والاقليمية، وناقص تروح بالموضوع للامم المتحدة وما وصلتش لحاجة. اذا الاهلي فاز عن جدارة وعن استحقاق لحد الان. ولو الدوري كان عليه شائبة فانت اديته مشروعية، انت ما سبتش مكان ينفع تشتكي فيه ما اشتكيتش فيه. فلو ليك حق هتاخده، ما خدتوش يبقى انت مالكش حق. انت اشتكيت في الاتحاد المصري وفي لجنة التظلمات وفي الرابطة وفي الامور المستعجلة في الفيفا وفي الكاس وفي المحكمة الرياضية، ما سبتش حاجة ما اشتكيتش فيها. هل اللائحة دي مظبوطة ولا مش مظبوطة ده موضوع تاني، بس في لائحة وانت وافقت عليها. هل الاهلي اخطأ في الانسحاب ولا ما اخطأش ده موضوع تالت، بس في النهاية الاهلي كسب الدوري. معلش يا ابن عمي يعني ما تزعلش يعني، بس موضوع الحرام والحلال ده مش انت اللي بتحدده. الاهلي جامل ولا ما تجاملش المحكمة اللي بتحدده، وانت رحت لكل المحاكم ولسه في قضية في المحكمة الرياضية، وبإذن الله بنسبة 95% خسران القضية. واضح باينة يعني، الموضوع كلها باينة. لان حتى اعلان البطل لحد ما نشوف الموضوع ما وافقوش عليه. واللائحه اي نعم هي اللائحه معيبه، بس لائحه وانت وافقت عليها. اقرا اللائحه، روح محو الاميه، اتعلم القرايه والكتابه. الاهلي استفاد من اللائحه دي بقى، ما يعيبش الاهلي في حاجه. لائحه مظبوطه مش مظبوطه ده برده ما يعيبش الاهلي في حاجه، ده عيبنا كلنا بقى ككوره. انما في النهايه الاهلي اخطا وتدارك خطأه وكسب الدوري. وفي النهايه الدوري اهلاوي، مش الدوري ده بقى بالذات، كل الدوريات، الدوري كله بيحب الاهلي. انت بقى اقعد قول الدوري حرام، الدوري فاسد، الدوري مش عارف ايه، والمؤامره وما المؤامره براحتك. بس اعتقد ان انت رحت كل المحاكم اللي في الدنيا ومحدش قال لك انت بتعمل ايه، محدش وقفك يعني. فانا عايز اعرف مين اللي عمل عليك مؤامره، ده اللي عمل عليك الجامد قوي اللي مساعد الاهلي في كل حاجه، ده ما ربطكش ليه في سلسله وقال لك اوعى تروح تشتكي الاهلي؟ ده الننوس عشان هتزعلك. ما حصلش الكلام ده، ما شفناش الكلام ده. احنا شفناك بتشتكي الاهلي في كل المحاكم اللي في الدنيا اللي تخص الموضوع، وبتتكلم على الاهلي في كل القنوات، ما حدش مسك بقك. ما شاء الله. انا شفت حاجه السنه دي اغرب من الخيال. انا شفت الاهلي بينافس نادي وجمهور نادي، يعني بينافس نادي البيراميدز ونادي بيراميدز بيساندوا جمهور نادي الزمالك. فدي حاجه غريبه لان عمري ما شفتها في اي حته في الدنيا. والف مبروك لكل اهلاوي في اي حته في الدنيا. ما يهمكش من اي حد، ما يهمكش من الكلام، عمرهم ما يبطلوا كلام. والايام بتثبت حاجات كتيره. اللي بيتكلم على اللوايح ومش اللوايح، لما دشملوا اللوايح بدل المره مليون مره ما فتحش بقه لحد ما لغوا هبوط، ما فتحش بقه برضه. فالموضوع مش موضوع اللوايح. اللوايح لو هتضر الاهلي هم يبقوا معاها حتى لو غلط. اللوايح لو هتفيد الاهلي حتى لو صح هم يبقوا ضدها. والاهلي مكمل في موسم زي ده بيعتبر من اسوأ المواسم اللي الاهلي يعملها. الحمد لله الموسم انتهى الاهلي واخد الدوري، وبيراميدز ياخد افريقيا ربنا يوفقه، او ما ياخدش افريقيا برضه ما تفرقش بالنسبه لنا يعني حاجه. بس في النهايه احنا بعد 15 يوم رايحين نلعب كاس عالم انديه، وهنرجع السنه الجايه نلعب افريقيا تاني. واللي انكسر بيتصلح. انت اللي بيتكسر عندك بتدغدغ ما بتصلحوش.
فبص لنفسك شويه، ساند بيراميدز مفيش مشكله، بس ساند نفسك برضه. وده كله كلام كوره، مش كلام ان انا بشتم حد او بغلط في حد او بتاع. بالعكس، انا اتمنى ان الزمالك ينافسني وبيراميدز لا. يعني اتمنى اشوف الزمالك بيرجع لمكانه وبيراميدز اللي يسنده، واعتقد في الوقت ده بيراميدز مش هيسنده. بس ان كان الفيلم خلص، والله بقى انت شايف ان الشرير اللي فاز في نهايه الفيلم ما تفرقش معايا حاجه خالص. اللي يفرق معايا انا كراجل اهلاوي، اللي انا اولا الاهلي ما طلعش بالموسم زيرو، وان الاهلي خلص الموسم بشكل معنوي كويس يقدر يخش بيه بعد كده كاس عالم انديه اللي بعد 15 يوم. واللعيبه الجديده اللي داخله الاهلي في خلال الايام دي تدخل على فريق بطل كسبان دوري. فدي كلها حاجات بالنسبه لي كاهلاوي كويسه. انت بقى زعلان مش زعلان، انت كده كده ايا كان الاهلي كسب ايه، عمري ما شفتك بتقول مبروك، ولا عمري ما شفتك بتقول الاهلي يستحق بطوله. فالموضوع عادي بالنسبه لي، انا فاهم الدنيا. انا هتكلم في كذا حاجه تخص الاهلي بقى. اول حاجه، لقطه حسين الشحات مع امام عاشور في ظروف حسين الشحات الموسم ده ان هو بيقدمش موسم من احسن مواسمه، زائد ان داخل عليه لعيبه في مركزه لعيبه جامده، هيبقى منافسته ليهم صعبه. فهي لقطه لازم يتقال له عليها برافو، انت لعيب محترم ولعيب عارف قيمه المكان اللي انت فيه وبتحب زميلك ولعيب مخلص. دي حاجه. تاني حاجه، امام عاشور. امام عاشور احسن لعيب في مصر بمسافه بعيده عن اي لعيب تاني. هو احسن لعيب في مصر كده، لعيب يلعب في اي دوري في اي حته في الدنيا. انا شفت ناس قالت على ناصر ماهر احسن منه، وناس قالوا عليه لعيب عادي، وناس نجوم كبار لعبوا في انديه كبيره ولاعيبه كبيره، بس طبعا كلهم زملكاويه، بس ما علينا يعني من النقطه دي. امام عاشور بره محمد صلاح وعمرو مرموش هو احسن لاعب في مصر. يعني عمرو مرموش ومحمد صلاح في، طبعا دول في اتجاه، وكل لعيبه مصر التانيين في اتجاه تاني. تمام. هو بقى احسن لعيب في مصر بره الاتنين دول وبمسافه. الدوري ده هو دوري امام عاشور. يعني لو من غير امام عاشور احنا ما كناش هنعمل حاجه السنه دي خالص، كنا هنطلع زيرو، ما كناش هنطلع حتى شكلنا حلو في اي حاجه. يعني لو اي لقطه جماليه في الموسم هتلاقي امام عاشور فيها، ولو استمر على الاداء ده لمده طويله اعتقد انه هيبقى من احسن اللعيبه المصريه اللي جت في تاريخ الكوره. وبدون مبالغه امام عاشور نوعيه لعيبه تانية، حرام يلعب في الدوري المصري. انا يعني ما شفتش او نادرا اما الاقي لعيب بيلعب في اكتر من 5 أو 6 مراكز في الملعب بنفس الكفاءة ونجم فيهم في مصر. ممكن تلاقي لعيب في مركز او 2، انما في كل المراكز دي بيلعب بنفس الكفاءة، سواء كان جناح او ديفندر او فيرود او تحت الفيرود او 10 أو 8. فامام عاشور لعيب مختلف. فالدوري ده بتاع امام عاشور، دوري امام عاشور. وعماد النحاس، عماد النحاس راجل فنيا مش فتاك يعني مش اللي هو المدرب اللي ما جابتوش ولاده، لا هو مدرب عادي، بس هو عادي. يعني هو عمل العادي ما افتكاش. احنا كان عندنا مدرب بيعمل اللي مش عادي الوحش، انما عماد النحاس مدرب عادي، بيقول للعيبه العبوا الكوره، عارف بس انه بيدرب الاهلي وبيخلي اللعيبه تلعب كره الاهلي بدون افتكاسات، لان الموضوع مش عايز افتكاسات يعني. فطلع من 5 أو 6 ماتشات الاخرى اللي هو دربهم ما اتغلبش ولا ماتش، وجاب كميه اهداف كبيره جدا، بعتقد 22 هدف. عماد النحاس الدوري ده بتاعه، كولر مالوش فيه غير بالسالب. يعني كولر لو كان الدوري ده ضاع كان هيبقى بسبب كولر. فعماد النحاس مدرب لازم يتحط اسمه في المدربين اللي خد الدوري مع الاهلي المصريين،
لان الدوري ده بتاعه. فانا بحييه وشايف ان عماد النحاس لازم يكون ليه دور. اي نعم هو مش جاهز انه يبقى المدير الفني للاهلي، بس على الاقل لازم يبقى ليه دور. يعني ما جزاء الاحسان الا الاحسان، فلازم يكمل لانه انجز. ده بالنسبه لعماد النحاس. تالت واحد عايز اتكلم عليه برضو، وسام ابو علي. وسام ابو علي هو احسن فيرود جه الاهلي بعد عماد متعب. فيرود ما حصلش. وسام ابو علي مش لعيب حريف قوي، ومش لعيب يعني بيعمل اللي ما بيتعملش، بس فيرود. يعني الكرة جايله فرصة تيجي جون هتيجي جون، بدماغه شغال بالشمال باليمين. احسن لعيب جه الاهلي بيلعب فاولات شفته في حياتي. هو الوقت لعب فترة كافية ان احنا نقيمه. بعد ابو تريكة ده احسن واحد جه الاهلي بيلعب فاولات. انا بالتالي ما شفتش غيره هو ابو تريكة اصلا. الفاول بالنسبة له ضربة جزاء. فالراجل احنا مش عايزين اكتر من كده. بس هو اتضح بقى انه بيحب يبقى رجله في الملعب كتير، ما بيحبش يبعد عن الملعب. بعده عن الملعب بيطلعه شويه من الفورمه. بس هو في الفتره بتاعت عماد النحاس دي من احد اسباب ان الاهلي حسم الدوري هو وسام ابو علي. تقدر تقول انت مطمئن ان انت عندك فيرو ما تعرفش تعوضه. يعني انت لو مشيت وسام ابو علي ده دلوقتي ما تعرفش تعوضه بسهوله. اخر حاجه، ودي رساله مني كواحد اهلاوي لشخص هو تاني لعيب جه الاهلي انا ارتبطت بيه عاطفيا بعد ابو تريكه، علولو. الكوره ليها سيناريوهات كده، بس احيانا بتبقى سيناريوهاتها حزينه. علي معلول لعيب جه، كنا عارفين ان في لاعب كويس بيلعب في الصفاقس اسمه علي معلول، جبناه اذ ربما ينفع. ما كانش احسن المتفائلين متوقع ان علي معلول يؤدي الاداء ده. علي معلول ما بقاش بس مجرد باك ليفت لعب في الاهلي، ده باك ليفت عمل ارقام ما عملهاش فراوده واجنحه لعبوا في الاهلي تاريخيين. علي معلول باك ليفت عامل ارقام صعب جدا تنكسر لمده 20 30 سنه قدام. هو باك لعيب ما شفناش منه في مره مساومه للنادي الاهلي، ولا سمعنا عن اي نوع من انواع المساومات اللي بيعملها غيره. لعيب ما شفناش ولا سمعنا عنه مشكله في يوم من الايام طول السبع ثمان سنين اللي لعبهم في الاهلي. لعيب كل جمهور الاهلي بلا استثناء حبه، ومش حبه كلاعب بس، كلاعب وكبني ادم كشخص، واعتبره واحد من ولاد النادي على الرغم انه مش مصري اصلا. علي معلول بالنسبه لنا احسن محترف جه في تاريخ الكره في مصر بالنسبه لي، بدون مبالغه، على المستوى الاخلاقي وعلى مستوى العطاء والاستمراريه. انا ما شفتش لعيب محترف لعب السنين دي كلها. بس الظاهر ان القصه انتهت. يعني اللي انا شفته النهارده ان الحكايه خلصت، وان دي اخر ايام علي معلول مع الاهلي. دي سنه الكوره، اي قصه ليها نهايه، ومش دايما بتبقى النهايه سعيده. يعني انا بقول لعلي معلول كراجل اهلاوي، بقول له شكرا. شكرا على كميه الاخلاص والحب والتقدير اللي انت احترمتها لمهنتك كراجل لعيب كوره، ولناديك النادي الاهلي، والجمهور النادي اللي حبك واحترمك لحد اخر لحظه. وهي دي الكوره. حكايه ملك الحلول مع الاهلي انتهت للاسف الشديد. بس هيفضل علي معلول بالنسبه لي وبالنسبه للاهلاويه لعيب تاريخي، هيفضل اسمه محفور في كل بطوله حققها مع النادي الاهلي طول السنين لعبه في الاهلي. انا بقول شكرا لعلي معلول. حكايتك كلاعب كوره خلصت، بس كواحد من ولاد النادي
وكواحد جمهور الاهلي بيحبه عمرها ما هتنتهي. احنا دايما هنفضل فاكرينك بالخير، ودايما بنشكرك على كل اللي انت اديته للاهلي، ودايما مستنيينك في الاهلي كواحد من ولاد النادي، وواحد مننا، وواحد عمل اللي فيه ناس اتربوا في الاهلي ما قدروش يعملوه. شكرا علي معلول نهاية، والف مبروك لجمهور الاهلي الفوز ببطولة الدوري. وان شاء الله الاهلي يستعد كويس لكاس العالم انديه، وان شاء الله نظهر بمظهر كويس، مظهر مرضي، وليلتكم زي الفل.